Intellectuel وبرنامجك مثقف. ليش؟ شكون قال لك مثقف؟ اي، برنامجك هذا كله تهريج. هاو تجيبوا ممثل تفتقوه من بعضه، تجيبوا راجل سياسي تفركوه عليه، تجيبوا فايبر الراجل يحكي لك على فن وانت درا شنو تحكي، تجيبوني انا تعرفوني باش تعمل l'audimat، هاو باش نصرفق لك واحد كيف نكاية وباش نخرج لك homme politique. جيبني نهار في برنامج، اقعد معايا tête à tête واحكي معايا على فني. تحكي ما تنجم تحكي على ال danse contemporaine، انت تفهمها؟ تعرفها؟ تنجم تحكي بالحق على ال théâtre انت؟ جاك. تفهموا؟ ما تنجمش حتى قول لي oui ou non، مش تقول لي. Oui، لا، oui. نجم نقول لك. نجم. كما انت تحكي في السياسة نجم نحكي انا في. لا، ما نحكيش على السياسه، انا ننقدها السياسة و surtout سياسة تونس. يا لطفي. يلزمك بلاش يا لطفي. تحكي عليها السياسة هذيك. لطفي، باش نحكي. اوباما يعمل في السياسه، فرنسا نحن نعملوا في السياسه. لطفي العبدلي، باش نحكيو معاك على المسرح، شو مدخلك في المسرح؟ تطلع تعمل زوز نكت فيهم شوية غشه. اعملهم اعملهم. لا لا. اعملهم. تعملهم مليح. علاش تعملهم؟ تعملهم مليح. علاش انت تحكي حكايه؟ انت تبارك عليك تقدوا معناتها. انت auteur ومسرحي فاشل ولعب ومتلف، تعرف علاش؟ على خاطر انت كاتب ثلاثة ولا اربع مسرحيات، الشيء اللي عباد ما يعرفوش، الممثلين كبار وحتى واحد منهم، حتى واحدة منهم ما نجحت. انجح انت ساعه. لا، ما كتبتش، وين ثلاثة اربعه؟ عليك عاد. اعطيني. عليك عاد، انت تعرف والعباد تعرف واللي يخدموا معك تعرف. هو زاد كاتب زوز ثلاثة مسرحيات، واحدة ماشية مليح والاخرى عامله هك. Donc نعرف انت علاش تحكي. لطفي العبدلي، انت الكل. لطفي العبدلي، انت تقول في معلومات غلطه، ما عملتش ثلاثة اربع مسرحيات. قدم مسرحيه. مسرحية برك تونسي.com مع جعفر وعملت برشا عروض لدرجة انت وليت تكره جعفر. انا نكره جعفر. خاطر نجح برشا كيفك، voilà معناتها. باهي، par contre باش تعمل دوره، ليه ما تنجمش تقول لي احكي لي على المسرح وانت تطلع تقول زوز نكت شوية غشه واحكي له على مش نحكي لك على المسرح، نحكي لك على بريشت. اي، معناتها زاد باش نوليو احنا جبنا ترمي في كلمة بريشت. احنا تعرفوا بريشت؟ احنا ما نعرفوش، اما عمري ما اقنعت الناس اني نعرف ولا هكا واحكي لي على المسرح. انا جيت خرجت العباد قلت لهم je suis un intellectuel، انا رجل مسرحي منظر، moi je fais bien mon métier. تحطني في فيلم ناخذ جوائز، تحطني ك danseur j'étais un des meilleurs danseurs، اليوم حطيتني ك humoriste قاعد نعبي، هذاك المطالب مني. Voilà. خرجت لبرا نورت تونس والعباد حكاوا عليا والناس كل شكروني، جيت هنا تضحك العباد نعمل l'audimat، هذا المطلوب مني. طلبت مني حاجة اخرى ما عملتها لكش. انا ما شكون باش نطلب منك؟ انا ما تقولش احكيوا معايا على المسرح، كي باش نحكيوا على المسرح ما نجيبوكش انت. انا انت هو عمل لي فيها ضربته الدغديغه، حس روحه مثقف، تعدى اربع مرات في التلفزة ولا يقول لي انت مش مثقف والبرامج tu tires vers le bas، tu voles jamais. انت ما تفهمش، انت ما تفهمش، انت ما تفهمش. ماشي عليه، نعرفوا بعض. واضح. ما تفهمش ال question. حاتم، voilà حاتم، مش نقعد ندافع عليك برشا، حاتم متصرف. عندك بيك في الاخر ريت. خاطر ساكت، شنو نعمل له؟ انا مانيش هنا باش نحكي على روحي. لا، باش تحكي فك عليك منها، رجعت عليك كلها باش تفك عليك. لا لا، ما رجعتش عليك. ما تحكيليش يا واضح. ما رجعتش. واضح. مثقف. انت واضح واضح. اسمع، حتى كان مش مثقف. سي لطفي، سي لطفي. مش انا نحكي على روحي اما يا حاتم، واذا جاءتك مظلتي من ناقص، واضح. به لطفي، باش نشوفوك.